مجموعة من اسئلة تجاوب عليهم بالصحيح تربح 100 دينار، اما بشرط تكون عامل abonné في ال chaîne نتاعنا في برنامج with روشكا. C'est bon، مريقل. باهي، السؤال الاول: ما هو الشيء الذي ترميه كلما احتجت اليه؟ ترميه كل ما احتجت اليه؟ كورة. لا. للاسف. شيء ترميه كلما احتجت اليه. يا كورة يا ما نعرفش، عجزت. به، اختبار الهبل. اختبار الهبل. اختبار الهبل. السؤال الاول: شنو يصير لو كان تطيح عظمه في البحر؟ شنو يصير؟ طاحت في البحر وكهو. شنو صار لها؟ وين نعرفوا عليها؟ تتبل. Impossible، تتبل صار. باهي، السؤال الثاني: علاش نشربوا التاي؟ انا تاي؟ انتم علاش تشربوا التاي؟ وين نعرف عليكم اخي؟ جاوب، علاش نشربوا التاي؟ نجاوب بالسيف، معناتها نشربوا التاي خاطر نهضموا به بعد الفطور. لا يا لا، على خاطر ما نجموش ناكلوه. اوه يا لا هذا. باهي، ركز معايا، راهو على 100 دينار. على 100 دينار. واضح؟ مازال عندي فرصة باهي. أخرى. مازالوا زوز اسئله. ما هو الشيء الذي يتكلم كل لغات العالم؟ الشيء الذي يتكلم كل لغات العالم؟ اي. التلفزة. لا. ما يحبش يدفع 100,000 دينار، التلفزة. قبل ما تتصنع التلفزه. الشيء اللي ما هو الشيء الذي يتكلم كل لغات العالم؟ الله مش عز شيء وجل. هذاك. وذاك مش شيء، وما فماش حاجة اسمها شيء يتكلم. ما هو الشيء الذي خلقه الشيء لا الله؟ يتكلم. الشيء الذي خلقه الله يتكلم كل لغات العالم. الشيء الذي خلقه الله الذي يتكلم كل لغات العالم. شيء خلقه الله يتكلم كل لغات العالم، القرآن. عربية. قريبة قريبة. لا. شنو هي عربية؟ قرآن بالعربية. لا سيدي، القرآن لخص كل لغات العالم. لخص كل لغات العالم. يا. به. نعاود نسألك: ما هو الشيء الذي يتكلم كل لغات العالم؟ الكتاب. إجابة واحدة. الكتاب. النجم يتكلم بالعربي، يكتب بالعربي، أما يكتب هذا مش يتكلم، مكتوب فيه. مكتوب فيه. أي، أما لكن احنا هو قلنا السؤال: ما هو الشيء الذي يتكلم كل لغات العالم؟ الشيء الذي خلقه الله يتكلم كل لغات العالم. مثبت. قول لنا ترى انت. الصوت. اوه يا لطيف، غلط غلط وما باهي. تحيهالوش في المونتاج. السؤال هذا الأخير بالحق، إذا كان جاوبت عليه بالصحيح باش تمنع بقية الأسئلة الأخرين وتربح 100 دينار. شنو الحاجة اللي نعملوها قبل ما نخرجوا من الدار؟ مستحيل تكون خرجت وانت ما عملتهاش. حل باب الدار وتخرج. تنجم حل باب الدار لحظة لحظة وتخرج. لحظة. هذاك الجواب. تنجم تخرج والباب محلول من غير ما تحل. شوف خويا يهديك. تنجم تخرج من الدار وانت الدار ما فيهاش. يا روشكا يا روشكا يهديك. يا هي. المعد نتاع البرنامج نتاعك غزرت له للاوراق نتاعو، الاجابة تحل الباب وتخرج. donc لا، أعطيني 100,000 غلط. نتاعي. لا لا، غلط. اعطيني 100,000. تعرف شنو الاجابة؟ انا المعد نتاعك شفت له. تعرف شنو الاجابة ولا؟ هاي، شنو هي؟ هو انك هو. تكون في وسط الدار قبل ما تخرج. لا لا، مش هذا الجواب اللي شفناه في الاوراق. لا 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 لا، مش صحيح. انك يا تكون خويا، في وسط السيد الدار هذا ماهوش قبل يدفع في ما فلوس تخرج. عباد. معقول معقول، المهم ما حبيتش نجم تعطيني انت 100,000. تخرج قبل ما تكون في وسط الدار. انت يا روشكا. نجم انت تخرج من الدار قبل ما نجم. تكون في وسط الدار. نجم. كيفاش؟ فستح. كنت داخل خرجت فوق السطح.